سلام، مرحبا بكم في قناة زياف تي زد. ان شاء الله تكونوا كاع غاية وكاع بخير وانتم تشوفوا في هذا الفيديو اللي يعتبر تكملة للفيديو السابق اللي شفنا فيه مع بعض عجينة السابلي بجوز الهند ولا لا بات سابلي على نواه كوكو. تلقوا هذا الفيديو اللي راني نهضر عليه لا فيديو اون كيستيون في صندوق الوصف لتحت ولا الفوقه في لو بوتي اي ا droite دو ليكران في الفيديوهات اللي اقترحها لكم اليوتيوب. اليوم واش غادي نديرو مع بعض؟ غادي نديرو لو غلاساج تاع هذاك لو غاتو بثلاث طرق مختلفه. نستعملوا في هذا لو غلاساج حشوه لذيذه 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 جدا، صدقوني ما تشبعوش منها، ودي شوكولا بلون. في الفيديو هذه غادي نمد لكم دي زاستوس وكما نقولوا تيبس اند تريكس باش كاع اللي عندهم مشكله مع الشوكولاته ولا مع لو تيب دو غلاساج وشوكولا ما يزيدوش يغلطوا فيه وما يزيدوش كاع يراطوه. هذا مثلا اول نوع ولا اول ديكور من لو غاتو، خيرته بلو افيك هكا دي بيتيت غوفريت زرقين. اش غادي نديرو دروك مع بعض؟ نروح نشوفوا كما نقولوا من الداخل الغاتو تاعنا كيفاش داير، نشوفوا هذيك الحشوه، نقسموا حبه مع بعض ونتعرفوا عليه كيفاش داير تو سويت. قبل هذا بغيت نوري لكم لي كيسات اللي استعملت زوج تاع بور نوفوني بور انفون غارسون، باسكو هادو انا دايرينهم كما نقولوا للقصعه ولا مش عارفه كيفاش تسموها نتوما. نروحوا نقطعوا دروك حبه مع بعض ونشوفوا لا كونسيستانس ولا القوام تاع لو غاتو. صدقوني بنين لواحد الدرجه عجيبه، خاصكم تجربوه باش عادك تعطوني رايكم. فوالا ينقطع بكل سهوله، مفتت هشيش، وهذيك لا فارس دوك تشوفوها من بعدك في لا فيديو ولا الحشوه اللي لصقنا بها الغاتو تاعنا فريمون ترو بون، بنينه بزاف، زعما انغاتابل. تبعوا كاع لي زاسوس اللي نعطيهم لكم وما تراطوهمش كاع. قبل ما ندخلوا في صلب الموضوع ونشوفوا لا فيديو، ما تنسوش الا ما راكمش مشتركين في القناه تشتركوا وتفعلوا الجرس باش يوصلكم جديد كل ما نحط فيديو جديده، وكذلك تخلوا لي رايكم في التعليقات، ولما لا ديروا ان جيم وتبارطاجوا لا فيديو مع حبابكم الى عجبتكم لا فيديو بطبيعه الحال. هذا مثلا ثاني نوع من غلاساج اللي درته الغاتو، هذا للباز الصغار ولا للدراري سا ديبون كل واحد كيفاش يقول. ان غلاساج بور انفون تو سامبل. دوك نشوفوه في لا فيديو الطريقه هذه باش خرج لي بهذا الشكل الجميل و تو مينيون. ودرت كذلك اشكال قلوب بهذا لا فاصون كما راكم تشوفوا في لا فيديو. هنا راني نسوبربوزي فيهم باش ندير لكم صوره جميله. مي لو ريست وكاع لي زاستوس، صدقوني هاد لا فيديو معمره بلي زاستوس. خاصكم تقعدوا سورتو اللي فيكم عندها مشكل مع الشوكولا ودائما تنحرق لها وتلقى فيها مشكله، راكي في لا بون فيديو. الوغ ندخلوا لصلب الموضوع. انا دروك ها هو الغاتو اللي وجدناه انصامبل كما قلت لكم. تلقوا لا فيديو في صندوق الوصف وفوق في الاقتراحات. سابلي بجوز الهند بلا نواه كوكو، درنا كميه وفيره. باش نلصقوه دروك غادي نخدموا الحشوه اللي هي المرحله الاولى. نحتاجو نسلي حليب مركز محلى لو لي كونسونطري سكري، ونحتاجو كذلك جوز الهند ولا لا نواه كوكو. هنا ما نقدش نعطيكم الكميه المحدده، دوك نخلطوا ونوري لكم القوام اللي لازم تتحصلوا عليه. هذه اش غادي نديروا بها، هذه هي الحشوه ولا لاكول اللي غادي نلصقوا بها لي سابلي تاعنا. باش استوحيت هنا جو في اتر اونيت افيك فو، استوحيت هاد الحشوه من لو شوكولا بونتي. جو بونس كو كاع تعرفوها هذاك لو شوكولا بونتي اللي جاي بالجوز الهند. انا من عشاق هذاك الشوكولا ولهذا استوحيت منه هاد الحشو. كما راكم تشوفوا هذا هو القوام اللي لازم تحصلوا عليه. خلطت كميه من نسلي وكميه من جوز الهند نورمال مطحون شويه، وراني نلصق به لي سابلي تاوعي بهذه الطريقه بطريقه عاديه. هنايا نتوما والذوق تاعكم، الا كنتم من محبين هاد لوغو تاع لا نواه كوكو كثروا الحشو يجيكم الغاتو شويه عالي، ولا كنتو زعما تبغوا جوست هكا وسط ديروا الحشو شويه غير قد ما يلصق لكم الغاتو
وعلاه قلت لكم خلوا لا كونسيستونس تاع هاد الحشوه هكا سائله، باش باسكو لا نوا كوكو تشرب مع الحليب، هذاك النسلي يتشرب لا نوا كوكو. دونك على بها خاصكم تكثروا النسلي بارابور لا نوا كوكو، ومن بعدك افيك لو طون دوك كاع لا نوا كوكو تشرب هذاك النسلي. فوالا بهذه الطريقه توت سامبل توت بازيك. وصدقوني محبين شوكولا بونتي غادي هذه تفكركم بها كي تكونوا تاكلوا. انا استوحيت منها هذه الفكره و جو مو سوي انسبيري من هذيك لو شوكولا، وفريمون سيتي اون ريوسيت. وهذا الكاطو ننصح به اللي يبغي كاطو بنين ويبغي لو غو تاع شوكولا بونتي والغو تاع لا نوات كوكو او لا جوز الهند، جربوا الوصفه والله ما غادي تندموا. انا شغادي ندير غادي نكمل نسلق كاع هاد لي صابلي تاعي، نخليكم مع هاد ليطاب بلا ما نكثر عليكم الهضره، ونتلاقوا مع بعض في لا سويت دو لا فيديو. ا توت ا لور. فوالا من مور ما كملنا كاع هذيك الكميه اللي كانت عندنا، لصقت هذاك الشكل الدائري كما تشوفوا الحشوه كيفاش بقات تبان، ولا الحشو راني من الصباح وانا نغلط نقول الحشوه الوغ كيقولوا الحشو. الحشو هذاك ولا لا فاخ راها تقعد تبان كيما هكا بيضه لا نوات كوكو في الوسط. وكما راكم تشوفوا الكاطو تاعنا من مور ما طيبناه شكله يبقى كيما هو، الحبه قد اختها. الا كنتم باغيين هاد لي زاستوس شوفوا لا فيديو السابقه اللي هدات لكم عليها. وهذا مثلا هاد الطابع تاع الميكي ماوس ما غاديش نلصقهم، غادي نخليهم كيما هكا بلا. دوك تفهموا علاه من بعد، خاطش ديسيديت ندير لهم ان غلاصاج واحد اخر ولا ديكور واحد اخر. فوالا بور لي زونفون، سورتو بور لي زونفون يبغوهم هاد الاشكال هاد الكاطو. نزيدو ندير لهم هكا لي كولور اي تو، يعجبهم خير. بون دروك نفوتو لمرحله التحضير تاع الشوكولا تاعنا بور لو غلاصاج. نحتاجو شوكولا بيضاء. ننصحكم دائما تخيروا شوكولا من النوع الجيد واللي البنه تاعها تكون شابه، ماشي شرط تكون غاليه. نتوما جربوا حتى تلقوا الشوكولا اللي ترتاحوا ليها ولا الشوكولا اللي ترتاحوا له. وبور ديكوري خيرت هاد لي بول بالغوفرات، هادو سي دي غوفريت، هادو ماشي عقاش، ينتكلوا عادي وبنان تاني زعما فريمون بنان، لون ابيض وازرق كيما هكا ميلونج.
وكذلك هاد الحلوى اللي تجي هكا كيما الشوربه فيرميسيل، كيما الشوربه. هذه اللي نديروها نزوقوا بها الطورنو تاني من الفوق وكاع. تاني نحتاج كميه منها بوغ ديكوري لو غاتو. وخيرت كذلك هادوك لي ميم بول كيما الزرقين تاني بالكفرات شهوله ملتي كولور، فيهم كاع لي كولور، نوار بلو روز، مخلطين كيما راكم تشوفوا. وكما قلت لكم لو غو تاعهم فريمون بنين. جو بريفير لارجومون تستعملوا هاد الكفرات خير من تستعملوا هذاك العقاش، هذاك القاصح اللي اللي تجو تعضوا الكاطو يطير لكم سنيكم هكا كلشي ينتكل. فوالا انا نسيت باش نوري لكم هكا شويه الكاطو، بغيت نوري لكم لي كولور. الوغ دروك اش ندير؟ غادي نحكم الشوكولا تاعي نقطعها نديرها في حمام مائي، حمام مريم بلوتو ان بان ماري. هكا نورمال نفتتها في بول. وحمام مريم كيفاش غادي نديره؟ غادي ندير الكاسرونه، راني ديجا دايره الكاسرونه تاع الماء تغلي، وغادي غير تغلي نقلعها على النار. وتوجور المستوى تاع الماء يجي قليل، خاص هذا لو بول اللي راني حاطه فيه الشوكولا ما يتوشيش الماء. علاش؟ باش الشوكولا تاعنا تذوب غير بالبخار، ما يوصلهاش الماء وما تنحرقلناش. سما علاش قلت لكم يلا غادي ندير الماء يغلي بلوتو، ومن مور ما يغلي نحط فيه هكا الشوكولا كيما راكم تشوفوا، ونبقى نحرك نحرك نحرك. ما نزيد لها والو، ما نزيد زيت، ما نزيد دهان، ما نزيد حليب، ما نزيد والو، غير الشوكولا وحدها تذوب في حمام مريم. ونبدو نديرو بها لو غلاصاج تاعنا. ما تخلطوش في الشوكولا، يرحم والديكم، خلوه الشوكولا في خاطره، ما تقعدوش غير تخلطوا ومن بعدك تشتكوا تقولوا الغلاصاج والشوكولا ماشي ينجح لنا. فوالا وبهذه الطريقه توت سامبل نحكم الكاطو، ندير فرشيطه، ما نحتاج هذيك اللي تقطر ما والو. والشبكه جو بونس يقولوا لها، ندير فرشيطه وندير الكاطو تاعي هكا نرمي عليه هكا الشوكولا من الفوقه. وهنا اللي انتبهتوا راني دايره غير لي بلاطو اللي طيبت فيهم الكاطو اللي فيهم ورق الزبده راني نحط فيهم الكاطو تاعي. علاه؟ باش كي نجي نقلع الكاطو تاعي الشوكولا ما تيبسليش والكاطو ما يتفتتليش. كيما على بالكم هذا الكاطو تاعنا هشيش، غير ديروا له هكا يتفتت غير تنوض تخلبوا فيه يتفتت تالمون جاي هكا كروستيون. دونك على بها درت كيما نقولوا لو بابي كويسون ولا ورق الزبده، خير من اللي ندير هذيك الشبكه اللي كثروا فيها الشوكولا باش ما تلصقناش. وكي نجيو نقلوا الحبه تاع الكاطو ما نحصلوش فيها، نقلوها بكل سهوله. وكما نقولوا سالم نجرب ما تسالش الطبيب. هذه طريقه فعاله فعاله فعاله. ما تنغمنوش كاع في الكلاصاج. وفوالا نكمل بنفس الطريقه. لو شوكولا تاعي فرشيطه ومغرف، وراني مخليه الشوكولا تاعي تذوب حتى اللي نكمل كاع لا كونتيتي تاع الشوكولا تاعي تاع الكاطو تاعي بلوتو. فوالا كيما راكم تشوفوا راه يبان في سني الكلاصاج مانيفيك شباب، شوكولات بريي، ما انحرقت لي ما والو، بورطون ما زدت لها والو. شوكولا بور وحدها قطعتها وخليتها كيما نقولوا تذوب غير بالبخار تاع الماء. الشوكولا تاعنا خاص ما تلامش الماء اللي يكون حامي في الكاسرونه وصاي ولا في الطاوه بين قوسين. وصاي غادي نكمل بنفس الطريقه حتى اللي نكمل كاع الكميه تاع الكاطو اللي عندي، ونتلاقوا من بعد في لو غاست دو لا فيديو. فوالا كما قلت لكم غادي نكمل بنفس الطريقه حتى نكمل كاع لا كونتيتي تاع الكاطو تاعي هذا اللي راني ملصقه حبه في حبه. ونفوتو دروك تو سويت لا بروشين ايتاب. درت خليت من بعد ما نشفت لي شويه شوكولا هذيك تاع البيضه، وجدت هكا شوكولا بلونش ودرت لها ملون ازرق. الملون ماشي شرط تستعملوا ملون شوكولا، ملون عادي اون بودر ولا ملون ليكيد اليمونتير بيان سور غذائي.
وحتى تتحصلوا اللون تاع الشوكولا اللي راه عاجبكم. انا خيرت لون ازرق فاتح باش يتوالم مع هذوك الحبيبات، ما بغيتش نديره فونسي. شاني ندير، درت هذاك لو شوكولا تاعي في اون بوش ادوي ولا جايب الحلواني، وراني ندير خطوط هكا زيغزاغ في الطرف تاع الكاطو. دوك شوفوا من بعد كيفاش غادي نورمال ندير الحبيبات هادو الدايرين والقلب بنفس الطريقه. وديت هادوك لي بول تاع الكفريط اللي قلت لكم عليهم، ونحطهم غير من فوق، ندردرهم فوق الشوكولا هذيك الزرقاء الفاتحه. ومن بعد قد ما يشدوا روحهم شويه نبدا نضغط عليهم هكا بصبعي. دوك تشوفوها في لو ريست دو لا فيديو. الخطره الاولى غير نحطهم وندردرهم، ومن بعدك من مور ما يشدوا بلاصتهم نقعد هكا نضغط عليهم بلوتو باش ما يطيروليش من الكاطو. وشكل تاعهم كيما راكم تشوفوا ابين كملته والله لي كولور هادو يفتحوا نفس الكاطو، جا كيما نقولوا ضاوي ومشروح وبنين. تاني الاهم من كل هذا بنين. كيما راكم تشوفوا بهذه الطريقه ندير هذوك لي بول غير من فوق ندردرهم توت سامبل هكا عشوائيا، ما نحتاجوا لا مغرف لا ما والو، غير هكا باطراف الاصابع، ونحطوا هذوك القفرات تاعنا من الفوق. وهذا هو الشكل النهائي تاع الكاطو. راني نضغط عليه كيما هكا بالاصابع كيما سبق وقلت لكم باش تشد الاخر تاعها. ولا شفت بلي راها خاصني شويه ولا نزيد عيني ميزاني. وبنفس الطريقه توجور بلا بوشادو ولا بجيب الحلواني نروح ندير هذوك الخطوط المائله. خيرت نديرهم غير في نص الكاطو، في نص القلب وفي نص الدائره، باش يجيني ان ميلونج دو كولور، باش يبان لي اللون الابيض تاع الشوكولا ويبان هذاك اللون الازرق غير كيما هكا اون توش، كيما نقولوا اون توش هكا، اون توش دو بلو. فوالا تلفت لي الهضره. غادي نكمل بنفس الطريقه كيما قلت لكم، ونعاودوا نتلاقوا من بعد ان شاء الله. ا تو تالور.
فوالا كيما سبق وشفتو لو غاتو تاع ميكي ماوس دخلته في لو شوكولا بنفس الطريقه كيما درنا هذاك الغاتو اللي سوبربوزي حبه فوق حبه. وش راني ندير؟ قدرت هذيك الحلوى على شكل فيرميسيل ودرتها في الودنين، وسيت نخدم فم ونيف وعينين على حسب ما عرفت كيما نقولوا غير باش يجي ان غاتو للصغار تو مينيون، ما يروحش يخسروا هذاك الغاتو اللي راه جاي شباب. وفوالا هذا هو الشكل النهائي للغاتو اللي درته ستيل ميكي ماوس كيما راكم تشوفوا بلا فيرميسيل. وكاين اللي درت الودنين بهذوك لي بول البيضين، ولا هذوك بلي بول تاع كيما نقولوا الشوكولا كولوري. وهذا الغاتو السامبل الراقي البنين اللي درناه مع بعض من بعد ما كملنا لو كلاصاج تاعه وحطيناه في لي كيسات بلا دونتيل بالفينا. فرانشمون درنا كميه رائعه. هذا تاع القلوب درت شويه بالقفريط زرق وشويه درتها هكا كولوري باش شويه يعطي لمسه ولا ضوء مختلف. وبهذه الطريقه تحصلنا على 3 انواع تاع غاتو بعجينه واحده وبحشو واحد. ما بقى لي غير نقول لكم تهلاو في رواحكم، نتلاقوا في فيديو جديده ان شاء الله. سلام.